اهلا وسهلا، يا مرحبا عيني. تفضل حبيبي تفضل، بعد البيت بيتك يا حبيبي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تتهنون بيها ان شاء الله، تتهنون بيها. يلا بعد تذكرين احنا مشترينا غرفتنا. يلا الحمد لله تتهنون بهذه، بس الغرفة زينة زينة. لا لا زين، اي زين، بس اللون ليش ابيض؟ اي يعني لو ماخذين ازرق، ازرق مثلا، اي ذهبي، اي جوزي، ذهبي ايضا، بنفسجي. البنفسجي اكو غرف بنفسجيه هسه بدات تطلع، الغرف بنفسجيه كلش. ها اكو لون ارجواني. اي هذا يخبل، هذا لون ارجواني. اي اكو لون اسود، تذكرين مرة شفنا غرفة نوم سوداء ما بيها ولا لون، صح، سوداء هيك كلش هندس، حتى الواحد يطب بيها يتيه بعد ما. اي لو ماخذين من هاي السوداء مو احسن؟ ايوه احسن احسن، مو هالشكل. مو قلت لك ماما قالت لو ماخذين ارجواني لو بنزرقي. وخلفتيهم هذا اللون شنو ارجواني، بس خلفتيهم يعني. بالنسبة ايش قد هذا ما شاء الله الارض مالته؟ هذا يمكن اعتقد متر و80، اعتقد لو اقل. لا اقل، لا لا هاي اقل. اي لو جايبينك واحد ابو 4 مترات ما شايفين. ابو ال5 بعد احلى. اي ابو ال5 هذا، اي هذا صح صح، يطلع من الباب. وهذا ابو ال6. اي صح صح صح. اي اكو واحد هيك اباك الحديقة مطبوا بيها بالغرفة، اكو ابو 7.5، ابو 7 امتار ونص يصير هذا. انتو هذا صغيرون صغيرون. مو قلت لك اختي ماخذه ابو 15 متر؟ وين اكو حبيبتي؟ انت مو قلتي اهم شيء نتزوج؟ هاي اهم شيء تزوجنا. هاي قبل كنت اكذب. اي لا لا لا. وبالنسبة لهذا شوية اللحاف، ليش هيك تتذكرين لحافنا اللي كان لونه هالشكل وردي؟ هاي فرشه عرس؟ اي مستحيل. اي كان وردي، لا لا حماتنا كانت وردي واخضر وازرق، جننوا عليها فصوص. يعني مو لهالدرجة، حلوة حلوة يعني. لا لا فرشتنا كانت وين؟ وردي واخضر وازرق، وكان برتقالي وياها فصوص، ما تتذكر؟ الالوان متناسقه كانت. كلش حلوة. الجماعة ظاهر ذوقهم شوية اكو عندهم مشكلة يعني شنو ابيض واسود وهاي وين عمرك شفتي فد شيء ابيض واسود بنفس القماش؟ بحياتي ما شايفه انا ابيض واسود نفس القماش، مستحيل، انا بحياتي ما شايفه. مو قلت لك مرت عمي قالت هاي مو فرشه مال العرس؟ شوف طلعت طبعا مرت عمي احنا ما نعرفها، ما شايفينها بحياتنا يعني، بس حكايتها شوف لانه تعرف تفتهم طبعا. اكو ميز تواليت ماكو، خاف بالحمام يروحون الحمام يمشطون، اكو مراية بالحمام يخلوها، شايفيها اللي هذا. ها اي هذا اي. لا شوفوا شباب، شو عباك مال baby هذا صغير. اي اكو هذا ابو ال 18 متر. لا وهاي المراية اللي تدق بالسقف. اي لا بحيث احس، اي بحيث هالشكل يباوعون، بحيث هالشكل يمشون. شنو؟ شايفت هذا بس. اي لا لا يعني هاي ولو هي ناسكه طبعا، يعني هي ناسكه بس يعني. لا وين اكو واحد هذه ما تكفي. لا لا اكو واحد بيه هالشكل بيه يمكن 3000 مجر يصير. هذا جدي 500، لا 5 مجارير شنو وين تكفي؟ مكياج وين تخلي مكياج؟ تخلي بس مشط بيها. انت شايفه الميز تواليت مالتنا كم مجر بيه؟ 18؟ 18 ومن هنا 6. اي حتى مرة نسينا بيه واحد من الجهال، تذكرين؟ إيه حبيبتي حبيبتي اهم شيء يعني احنا تزوجنا هسه يلا. لا مو اهم شيء تزوجنا يلا. لا بس ذكري الله، ترى الغرفة زينة، هي بيها ملاحظات بس الغرفة زينة يعني، بس اي ملاحظات بسيطة يعني. عندك ذني ال table lamp ات، مو راد يجيبون تيوله اثنين هيك بالغرفة يخلونهن. اي احلى. اي تيوله تيل من هذا اللي بالشارع، صح. هذني صغار كلش صغار، حتى قلوبن خافت. ذني سوى نعمه بالعين ترى ذني، ديروا بالكم. تذكرين التيل اللي جبته بالغرفة؟ اسكت لا تذكرني بيه، يجنن يجنن. تحفرنا السقف وطلع كل شيء، وهذه كان يعطي اضاءه مو طبيعية، اضاءه الحديقة. اي مو بالغرفة لان زارفين احنا هذا السقف ما، لا هذين صغار يعني، وحتى لونهم بيه مشكلة. اي ما اعرف، off white ابيض. اي المفروض هذا بيجي وهذا اخضر. اي يطلع يخبط، لان يقول البيجي والاخضر يساعد على نفسية المتزوجين الجدد. صح. اي صح. بس الجماعة الظاهر ما يهمهم النفسية. بعد اكو ملاحظات؟ لا لا ما عندنا ملاحظات، بس اعطيناكم يعني هاي اللي نقدر عليه. هاي المفروض تزرعوها ثيل، مو يعني ما يصير تخلون هاي. المفروض ثيل تزرعوها، تانونها في 3 اشهر، تطلع تحشونه اول مرة، يطلع مرة ثانية يصير كلش ممتاز، اخضر ممتاز والله. لا عندكم ايش بيه؟ إيه؟ يا حبيبتي شو؟ لا ملاحظات بسيطة انطيناكم. ايه مرة رخصتكم بس. اهلا وسهلا. لا ملاحظات بسيطة المفروض. يابا تجنن الغرفة. تسكت. إيه؟ أنا ما علي أريد وحدة مثلها. شو جبت وحدة مثلها؟ انزين. لا لا تخبل الغرفة. يا ام 18. اي ام 18 متر هاي نجيبها؟ لا ام 20. زين هسه شلون نسألهم منين جابوها؟ بس عيني هاي الغرفة اللي عندنا عليها هواي ملاحظات، منين جبتوها بدون؟